الرحيم. أحمد الرحمن ذو الفضل العلي، ربنا المعبود ذو العرش العلي، وصلاة الله مع تسليمه للذي جاء بشرع مكمل. ذا سلام الله مني عليكم، وتحاينت أدى للعلي. أنا ما قمت هنا مبتدرا ساحة النظم، فلست بالملي. أنا ما قمت هنا مفصلا لأمور خفئت كي تنجلي، إنما قمت هنا مرحبا بكم في حفلنا والفخر لي. أسأل الرحمن أن يجمعنا في جنان الخلد مع كل ولي. بسم الله وعلى اسم الله، بسم الله نبدأ وبسم الله نسير، وإلى الله المنتهى وإلى الله المصير. ثم أما بعد، أصحاب المعالي والسعادة، أيها الحفل الكريم، شيوخا وضيوفا وأساتذة وطلاب هذه المؤسسة، بداية أحييكم بتحية من القلب أطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء. تحية الإسلام الخالدة، وتحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام، فسلام من الله عليكم ورحمة منه تعالى وبركاته. قطوف من زهور الياسمين، قطوف من زهور الياسمين، نقدمها لكل الحاضرين، وفيض من تحيتنا إليكم تقر به عيون الناظرين. أيها المستمعون الكرام، أولا نحن نستقبل الأساتذة الكرام وضيوفنا العظام، خاصة فضيلة الشيخ المقري عبد الكريم حفظه الله، وفضيلة الشيخ المفتي حبيب الله النعماني، استقبالا حارا بحرارة وبشرة، ونقدم إليهم طاقات الأزهار. إنهم كرمونا بقبول دعوتنا المتواضعة، وشجعونا الطلبة، وقدموا احتفالنا، وقد أحاط بهم قلة الأوقات والأشغال اليومية المهمة. أيها الحاضرون الكرام، لا يخفى عليكم أن هذه الحفلة عقدت اليوم في رحاب مؤسسة مركز المعارف بمناسبة اليوم العالمي للغة العربية، وإنكم تشعرون بأهمية اللغة العربية. إنها كانت على منزلة عالية في فترة قديمة، وعليها في مرحلة راهنة، ما نزلت عن مكانتها قط، بل تترقى شيئا فشيئا حتى أصبحت اليوم لغة عالمية. ولما لم يكن الأثر كذلك؟ فإن الله تعالى قال: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لا يخفى على أحد له العقل. وعلى من يعرف بالضبط إن الله يحافظ القرآن الكريم إلى أن تقوم الساعة، كما ذكر الله تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فهذه الآية تدل على أهمية لغتها مثل ما يحافظ القرآن الكريم. كذلك أن الله تعالى أرسل كثيرا من الأنبياء والرسل إلى الناس كافة، فلا توجد قبيلة من قبائل الناس إلا فيها نبي ورسول ينذرهم من النار ويبشرهم بالجنة، حتى انتهت هذه السلسلة على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ولا يدعو الناس إلى الله وإلى الخير والفلاح إلا بلغتها، ومن أصحابه أيضا يتكلمون بلغتها أبدا أبدا، فإنها لغة الأنبياء والرسل، ولغة القرآن والحديث وأهل الجنة. والآن أكتفي بهذه الكلمات نظرا إلى ضيق الوقت. أيها الإخوة الكرام، إن العلماء والحكماء ما زالت سنتهم أن كل برنامج كانوا يسندون رئاستها بشخصية قوية متفوقة ذات تجارب طويلة، التي جربت الحياة وحلبت الدهر أشطره، وطالت تجربته وحنكته قبل الافتتاح بها. يطوي الاحتفال رحلته تحت إشرافها ورعايتها، فترتفع أنظارنا لذلك إلى فخامة الشيخ المقري عبد الكريم حفظه الله ورعاه، الذي لعب دورا بارزا في مجال التعليم والتربية. هو نباذ الإنسانية والهادي إلى الصراط المستقيم، يلمع اسمه في شبه القارة الهندية. فأقدم شخصية بارزة لرئاسة هذا الاحتفال، لعل اقتراحي هذا يؤيد وينال قبولا. الاسم المبارك الذي دعي لرئاسة هذا الاحتفال هو الذي يستحق في الحقيقة الرئاسة. أؤيد من نفسي ومن جميع أصدقائي والمشاركين في هذا الاحتفال.
شكرا كثيرا له. أيها المستمعون الكرام، بعد إذن أريد أن أبدأ الآن الاحتفال بتلاوة القرآن الكريم، لأنه هو الكتاب الذي قدره سبحانه وتعالى أن يتلى في كل مكان وفي كل زمان. هذا هو الكتاب الذي ما بدأ كل احتفال إلا حفته الملائكة بالرحمة، وهذا هو الكتاب الذي لم يبدأ به أي برنامج إلا ويشعر المشاركون فيه بالطمأنينة والسكون. فأقدم إلى حضراتكم الأخ المقري سهيل أن يطلع على المنصة ويحظى بافتتاح هذا الاحتفال بتلاوة القرآن الكريم في صوته الرنين، فليتقدم مشكورا.